ايوه زي ما قريت كده النتيجة خادعة جدا كمان. لا لان انت ما كنتش، يعني انت الشوط الاول ما جيتش. تخيل الشوط الاول هم شاطوا 7 كور البنك الاهلي وانت شايط واحدة طول الماتش، طول الشوط الاولاني ما جيتش، واستحواذ متبهدل طول الشوط الاول. انت متبهدل طبعا، ده ليه اسباب. اولا سكواد البنك الاهلي اقوى منك بكتير. يعني ده يعني كفايه ان هجومهم مثلا في احمد ياسر ريان وياو النور، دول يلعبوا على اي حد عندك، اي حد حط معاهم وضعيه دباغ ده يبقى خط هجومك. قعد ناصر منسي واحمد شريف عادي. عادي احمد شريف يا جماعه انا ما بيعرفش يلعب، ما اعرفش ليه معتمد مصمم على نبدا بيه. ما بيعرفش. انا فاهم ان الاختيارات محدوده، والله العظيم انا عارف ده. بس احمد شريف سيء وحش ووزنه زايد كمان، غير ان هو ما بيعرفش يلعب كوره وزنه زايد. وناصر وزنه زايد. يا ناصر احنا زمان ما كناش بنحبك، حبيناك لما حطيت الجون في الاهلي، وبعدها عملت موسمين هايلين وكنت من الاسباب. كل موسم بتجيب 6 7 اجوان. انت وزنك زايد يا ناصر. كل ده يعني هتقول لي فتره الاعداد كانت قليله، طبعا دي مأثره على الفرقه. تحس اصلا ان الزمالك لسه في فتره الاعداد، الفرقه كلها جاهزه وهو لسه بيبدأ. ولكن في لعيبه فت، لانه كان بيتمرن لوحده. عدي الدباغ باين انه فت. فتوح على فكره وزنه كويس، بس فتوح معرفش ماله برضه. هو كل ماتش معتمد يبدا بيه في نص الملعب ويروح سحبه في اول الشوط الثاني ومنزل احمد ربيع. خلاص ابدا باحمد ربيع وقعد فتوح ما دام انت شايف انها بتظبط كده. ما هي التغييرات هي اللي حسنت الاداء في الشوط الثاني. وهرجع لك تاني اقول لك النتيجه خادعه، لان البنك كان ممكن يلطش 3 كور محققه في الشوط الاول، وفي الشوط الثاني واحده بتاعت احمد السران انفراد صريح، وكذا واحده ليا وانور كانوا مبهدليننا في الشوط الاول. والمهدي هو اللي شالنا في 3 كور. عشان كده بقول لك المهدي احسن لعيب في الماتش النهارده في الزمالك، هو والراجل الديفندر بتاع البنك الاهلي رقم 14 اسمه علي حمدي، جامد قوي. ديفندر من ريحه زمان، ديفندر اللي هو 8 اللي هو ريحه امام عاشور، ريحه اللعيبه القديمه، اللي هو الديفندر مش كساحه بس، مش زي مروان عطيه، مش زي طارق حامد، مش زي مهند شين، لا بيلعب كرة لقدام كمان 8 بيعرف يوزع. لعيب ممتاز. لولا ايقاف القيد على فكره كان جون ادوارد بيفكر فيه يعني. وانا شايف ان هو كان يجي مكان احمد ربيع، مع ان احمد ربيع كويس يعني، بس هو لا عنده ميزات عنه كتير. اكتشفنا ان عندنا واحد مهاجم اسمه حسام اشرف، لعب بيلعب بدماغه كويس. وحسام اشرف على فكره من الاول كويس، بس هو حظه وحش ان هو تسبب لنا قبل كده في ايقاف قيد، فالجماهير قلبت عليه فاضطر يمشي، فراح البلديه فكان كويس قوي وكان هداف الدوري معاه، وبعدين راح سموحه ما توفقش قوي. اهو ايقاف القيد اللي احنا رجعنا ليه تاني هو اللي سبب انه يبقى موجود في الفرقه، ففرصه نزل حط جون حلو قوي. آه خلاص هي دي القماشه اللي هتلعب بيها، هي دي فرقتك طول السنه. هتغزل برجل حمار زي العادي بتاعك. عتاب الوحيد بس ان انت ظروف الماتش خدمتك، ان البنك ما عرفش يخطف جون في الشوط الاولاني، فالشوط الثاني عرفت تلعب عليه. لو كان خطف كان الموضوع اتقلب تماما. فلو انت كابتن معتمد شايف ان التشكيله بتبدا بيها مش كويسه على عشان تبدا الشوط الثاني بتغييرين، وبعدين ربع ساعه تجيب تغييرين كمان، فاللعيبه في الملعب كده مش عاجباك، ابدا بقى يعني غير عادي، مش لازم تبقى فتوح. لو شايفه هتقول لي هلعب مين في نص الملعب، قلت لك يعني ما اعرفش، حط ابدا باحمد ربيع. ناصر منسي يريح شويه، ابدا بحسام اشرف. احمد ربيع انا فاهم انك بتحط الناس دي اوراق عشان انت ما عندكش دقه اصلا، فهم دول اللي قدامي، انا فاهم ده والله. ولكن احنا بنبدا كل ماتش سيئين جدا. النهارده بدايه كانت سيئه جدا جدا جدا، واتسطرت ربنا سترها معانا. المهدي كان فايق والدفاع كان ممتاز. الونش تحيه يا ونش، كساحه عظيم. الكره اللي هو كانت مرتده علينا راح قطعها بدماغه ونط عمل تاكلين جابها بقى، اللي هي ترد الجون الاولاني لينا بتاع شيكو بانزا. هايل يا ونش. الدفاع خط الدفاع وبنتايج، وعمر ممتاز. عمر بس ناقص انه يزيد هجوميا، بس هو عمر ممتاز وراجل وجدع وكل حاجه وقائد ومية مية. محمد اسماعيل مش وحش. خط الدفاع هو احسن حاجه، عشان كده احنا واقفين عجلنا بسبب خط الدفاع كويس. بس مش كل الماتشات هتبقى البنك الاهلي. مش كل في ماتشات هتتلطش زي ما الاهلي اتلطش قدام انبي بجونين، بس الاهلي عنده سكواد فقدر يرجع. انت لو تلطش الجونين دول اي فرقه مش هتعرف ترجع، لان الفرقه هتقفل عليك. زائد ان في فرقه هتنزل اصلا مقفله، زي الماتش اللي هتلعبه الماتش الجاي بتاع السويس بتروجيت، مش هيبقوا زي البنك الاهلي، ما عندهمش نفس الامكانيات دي، فينزلوا راصين ورا. هتعمل ايه؟ لازم يبقى عندك الحلول. خلاص اتحطيت في موقف انك هتلعب كده طول الموسم، واحتمال كبير في يناير من الكود ما يتوقفش، ما يتفكش، هتلعب بدول برضو. لازم يبقى عندك حل. مبروك وكل حاجه وبدايه، وانا مبسوط وطاير من الفرحه، والجمهور واحلى حاجه تحيه للجمهور. هو ده الجمهور. سيبك من الجمهور اللي بيروح نهائي الكونفدراليه والماتشات المهمه في الدوري،
دول جمهور المناسبات اللي بيتخانقوا على التذاكر، التذاكر بتخلص 3 دقايق والشغل ده. ده الجمهور اللي بيروح في نص الاسبوع وبيجي من المحافظات وي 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 وهو ده سامع صوته طول الماتش. تحيه لكم ان انتوا رجعتوا مجبورين النهارده. ربنا يكرمنا يوم الاثنين ان شاء الله يا رجاله قدام سويس بتروجيت برضه الساعه 8 في استاد القاهره باذن الله.